يا شوف رعد. رعد حاضر بهذه الصباحات من محافظة إربد وكفر سوم تحديدا، وبالتسمية الشعبية هنا الحنين واضح من خلال سمر الغرايبة لمسقط الرأس تحديدا. رعد الرقاد، أسعد الله صباحك بكل الخير. صباح الخير مجحم، وأيضا صباح الخير لسمر. صباح الخيرات، مصيف رعد بس والله برد يا سما. طيب دفي حالك. طيب يعني القرار لك. بس والله برد. نعم. شكرا مجحم، شكرا سمر. مشاهدينا صباح الخير لكم من جديد بقافلة يوم جديد. دائما زي ما عودناكم بنجوب كافة المواقع الموجودة داخل الأردن الحبيب. اليوم احنا معكم من ايضا من شمال المملكة، من عروس الشمال، من محافظة إربد وتحديدا من مناطق غرب إربد وتحديدا من منطقة سوم. طبعا منطقة سوم هي منطقة جميلة جدا، ايضا تشتهر بالزراعة ومنها زراعة اشجار الزيتون. اليوم راح نحكي كثير عن سوم وراح نحكي عن النشاطات الموجود داخل هاي البلدة الجميلة، راح أكون معكم بربط مميز جدا. ولكن احنا اليوم بحبين نصب عليكم بأبيات شعرية مهداة إلى الوطن والعائلة الهاشمية. معنا الشاعر فضيل شلول، صباح الخير يعطيك العافية. الله يسعد صباحك أخوي رائد، شخبارك؟ الله يسعدك. الحمد لله رب العالمين. احنا حابين نستغل الوقت، شو حاب تسمعنا في هاي الصباحات الجميلة، في هاي الصباحات الرائعة من بلدة سوم؟ ما في أغلى من الوطن وقائد الوطن، فنقول بالوطن اشتقت لك يا ديرتن كلها سباح، دار بها الأفراح في كل ساعة، أرضك ندية والكاملها طباع العز والمعروف، نهل الشهامة وأهل الشهامة عزوتك يا بالرجاع، تاريخهم محفوظ ما بيضياعة. وخصنا بالقول ربع لهم باع في مديد العون عند الكفاءة، يا ملجأ الأردن كل ملتاع، ونشيل ضيم الفرد عقب اتباعة، ونحط اليد فوق اليد بالإجماع، ويدك يا رب الكون فوق الجماعة، نفخر بابو حسين للشمل دوم جماع، وقاضي جليل وقاسم بالأوضاعة، وحن عيالك وانت لدروبنا شعاع، وعلى طريق الغير نمشي بقناعة، ونطلب من المعبود في كل الأوضاع يبقى ابو حسين عزنا بالوساعة، إلى مولا يقول حييت يا أردن والتهنا بمن حكم البلاد وشعبه المعوان، نسبا يمد جذوره لمحمدا، والأصل نعم الأصل من عدنان. يا أيها الملك المبجل إنني والشعر فيكم ليس مختلفان، إني أرى سماء الشعر فوق دياركم ماطرة والسيل كالبركان. مات الحسين، مات الحسين مخلفا من بعده شبل له عبد الله الثاني، ملك له فوق الملوك مكانة، ابن الحسين أبا الحسين الثاني. جدتم جدتم وما للجود منكم بمهربا، أثقلتم المكيال بالإحسان، أرسى من التعليم صرحا شامخا، وبنى به الأردن نعم الباني. لله درك يا ابن هاشم، لله درك يا ابن هاشم، لم أرى وجه كوجهك نوره برهان، سماحة وبشاشة وصلابة وهبت لكم من لدى الرحمن. إني لن أسق القوافي عنوة، وأنا الشاعر فضيل الدوقراني، إن لم تكن ذكرى لآل محمد فلتدفن الأشعار والألحان.